تما باقي الفنانين واش يقولوا؟ كاين الفنانين مشتاقين يلقاو واحد اللي يعيط لهم على جال un petit rôle، ولا اللي يعيط لهم على جال حفله. ولا تعجبيني كفنانه شغل propre et tout، belle، malgré que الامكانيات يعني الصوتيه. بكل صراحة وبكل احترام، الواحد لازم يكون شوية متواضع ويعرف قيمته وما يخممش غير على روحه وما يكونش طماع بزاف. حمدي ربي، خرجي قولي باللي غلطت وقصدي كانت حبابك زعما يولي يبعثوا لي ليموزين باش تجي تديني وتجيبني، هذا ما كان. ما تقوليش ما عطاونيش حقي، parce que شغل الباقي اللي راهم يشوفوا كاع، انا وحده فيهم، نقول او ساكن ما عندهمش هكذا. و même حامدين ربي، وتسقسيه يقول لك non، الحمد لله، normal et tout. وواحد اخر تلقايه كلا الخبز نتاعو وكلا الخبز نتاع الباقي وماشي حامد ربي، ويقول لك انايا voilà ما عطاونيش حقي، voilà. تما باقي الفنانين واش يقولوا؟ كاين الفنانين مشتاقين يلقاو واحد اللي يعيط لهم على جال un petit rôle، ولا اللي يعيط لهم على جال حفله. ولا تعجبيني كفنانه شغل propre et tout، belle، malgré que الامكانيات يعني الصوتيه. بكل صراحة وبكل احترام، الواحد لازم يكون شوية متواضع ويعرف قيمته وما يخممش غير على روحه وما يكونش طماع بزاف. حمدي ربي، خرجي قولي باللي غلطت وقصدي كانت حبابك زعما يولي يبعثوا لي ليموزين باش تجي تديني وتجيبني، هذا ما كان. ما تقوليش ما عطاونيش حقي، parce que شغل الباقي اللي راهم يشوفوا كاع، انا وحده فيهم، نقول او ساكن ما عندهمش هكذا. و même حامدين ربي، وتسقسيه يقول لك non، الحمد لله، normal et tout. وواحد اخر تلقايه كلا الخبز نتاعو وكلا الخبز نتاع الباقي وماشي حامد ربي، ويقول لك انايا voilà ما عطاونيش حقي، voilà.